اسم الفاعل عشان يبقى عامل لو جمع اسيد النون. الشاربون خمرا كده يبقى عامل. بص يعني كده الفاهمون درسا عشان لو في نون يبقى عامل. شلت النون بقى مضاف ايه؟ يبقى بص يا واخد الشارب خمر الفاهم درس. هنا قاعدة مشهورة في الجمع المذكر، إذا أنت شلت النون بقى مضاف إليه قمر. بص كده الصانعون خيرا. كده سيادتك مفهوم منه. نومت. طب شلتي بدل